انا ركبتي وجعاني وفي الام بقالها سنين فعلا وجعاني، وانا ابتديت استخدم المنتج المحترم لمورال. ايه علامات الاستجابه اللي المفروض المريض يحسها؟ في علامات مجرد ما استخدم اول كورس اول 3 اسابيع في علامه هحسها؟ طبعا، ولذلك احنا بنقول ان المريض طبيب نفسه. اول علامه ان هو هيشعر انه بدا يحرك العضو المصاب، ده ناهيك عن ان الالم ما بقاش موجود، والالم ده برضه هو اللي بيمنع الشخص ان هو يحرك العضو. طيب الالم راح، دي نمره واحد. بدا برضه العلاج ياخد مجراه والمفصل يرجع شويه شويه لطبيعته. طبعا ما بيرجعش الطبيعه مره واحده، يعني بيبدا ب 30% 50% ثم 70% بطول فتره العلاج، وتختلف طبعا من مريض لاخر. لو مريض حديث الاصابه اللي هي الاصابات الحاده، ها، مش اصابه بمعنى ان هو اصيب، لا، يعني حديث المرض، احنا حديث كده بنتكلم يا العهد دكتور بالمرض. عن علاج. احنا كده بالظبط. احنا طبعا هنا بنعالج، والكورس ده او العلاج ده هو علاج، لما هو مش كورس مش علاجي مش وليس الحكايه بسكن تسكيني. الام لا يعني. لا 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 خالص خالص. هي اهم ميزه في كورس الليمورال ان هو علاجي وليس تسكيني. ولذلك انا دايما احذر المريض ان اول ما تحس ان الالام راحت ما تتكلش على كده وتقوم تارك العلاج. لا، خدت مني سؤال مهم يا دكتور. ده لازم ده في انا اكمل. في حد بيبقى عنده بعض الالام بتجيله في ظهره. انا بقول بشكل عام لكل الناس اللي بتعاني من الام بشكل عام، بعد كده هنبتدي ناخد كل جزء على حده يعني. فانا عندي بعض الالام، فجاه الالام دي ادت ان بعد استخدمت الكورس 3 اسابيع ب3 عبوات، استخدمت اول عبوه استريحت. معظمنا بيه خلاص مش هستخدم الباقي. فحضرتك تنصحنا مجرد ما استريح اقف توقف عن العلاج؟ لا، هو طبعا مش كل الناس، انما بالرغم من ان المريض طبيب نفسه، لكن ما اركنش لان الالم راح او ما وقف. لازم الكورس العلاجي يكتمل، زيه زي المضاد الحيوي يا استاذ محمد. انا ما ينفعش ابقى واخد كورس مضاد حيوي لمده 5 ايام او اسبوع او 10 ايام، وساعات اسبوعين و3 اسابيع، اجي اقوم موقفه. لا، اخد الكورس بالكامل. لازم حتى لو لازم استريحت. كل دهنه او كل استخدام للكريم خلال كورس الليمورال، كل دهنه، والناس سمعاني، دي بمثابه خطوه على طريق الشفاء الكامل. فتخيل انا بقى ماشي في طريق هو ده طريق الشفاء، وانا باخده خطوات، كل دهنه بمثابه الخطوه دي. فدي مهمه جدا. ما اجيش انا بقى في وسط الطريق واقف. طب انا ما كملتش، وصلت ل 50% او 70%، ما كملتش ل 100%. انا عايز بقى اهالينا يكملوا ال 100% دي. بس خليني اسالك سؤال طبي اكتر. انت عارف ان انا بحب الاسئله الطبيه. حطيت الليمورال، المفروض ان هو هيحصل افكت او هيحصل استفاده في المكان. عايز اعرف هيشتغل ازاي جوه العظم. يعني احكي لي، الدواء هيدخل بيمتص الجلد، بعد كده بيوصل للعظم، بيعمل ايه في العظم جوه؟ يعمل ايه في العظم؟ هو لو بصينا لمفصل زي مثلا مفصل الركبه، هنلاقيه بيتكون من كذا حاجه يا استاذ محمد. اولا عظمتين راكبين فوق بعض، ربنا حامي كل نهايه العظم من هنا ومن هنا بغضروف، ثم بعد كده كيس زلالي، يعني كيس مائي عشان تبقى الحركه لينه وسهله، وما يحملش على الغضروف ولا على العظم اثناء المشي او الحركات المختلفه. تمام. بعد كده نفس بقى المفصل ده محاط بأربطة وأوتار عشان تشده وتقويه. وبعد كده طبعا الأوتار دي بتكمل بعضلات، لأن العضلة معنى تقلص العضلة يعني حركة المفصل. تمام كده. داخل بقى برضو كمان المفصل ده في نوعين، في حاجتين مهمين جدا. ايه بقى؟ الأوعية الدموية والأعصاب. هو هيأثر في الاوعيه؟ امال ايه؟ طبعا فعلا. ايوه، بيجري الدوره الدمويه وبينتشر ويتغلغل جوه كذا حاجه بقى، جوه الاوعيه الدمويه دي، جوه الكيس الزلالي، جوه الغضاريف، وجوه العظم نفسه. يبقى كانه ليمورال عارف ينتشر ويتغلغل. بيغذي او بياكل، بالمعنى كانه بيطعم او بياكل كل الانسجه دي، بدايه من الجلد واللي تحت الجلد والعضلات والاربطه والاوتار والعظم والغضروف والكيس الزلالي. يعني ده علاج، ده دواهم، ده أيوة. اكلهم وشربهم زي ما بيقولوا يعني. فهو انا باخد الليمورال هنا فبياكل كل ده، فيبني كل ده، فيعالج كل ده.
احنا ليه جبنا المنتج من الخبراء الاجانب ودخلناه عندنا بلدنا عشان اهالينا الغلابه، اللي انا في منتهى السعاده لما زي ما حضرتك تكرمت يوقفني رجل الشارع يقول لي يا دكتور انا والله بدعي لك، يعني بس يكفيني دي. قاهر الوحوش. صحيح. ده في منهم اللي بعده اسبوع قال لي خلاص يا دكتور ده انا حسيت ده ما شاء الله، ده انا كنت ليا شهور وسنين بقوا عاني. طيب يعني انا عايز برضو مشاهدينا اللي حابب يطرح سؤال على الدكتور اهلا بيه، اللي حابب يقول حصل له ايه وناخد من التجارب دي، ما فيش مانع ابدا نتعلم من حضراتكم ونفيد حضراتكم بفكره انا حصل لي ايه، انا النتيجه وصلتنا لفين، والدكتور كمان يشرح لنا وياكد لنا ان النتائج العظيمه، تاني النتائج المحترمه، وخصوصا احنا الناس اللي بتعاني من الام العظم طول الوقت بيبقوا شايفين اني انا وكل المنتجات والعقاقير اللي استخدمتها عملت لي مشاكل ضخمه جدا في المعده وجدار المعده، وده مش كلامي، ده كلام اي حد يستخدم الادويه والعقاقير دي. وخليني اقول لحضراتكم عشان الكلام اللي انا هقوله ده كلام مهم ولازم نعرفه كويس قوي. كل واحد فينا بيفكر ان بعض الناس بتشوف من كتر ما الالم كبير ملوش علاج، وفي ناس بتشوف ان الام العمود الفقري تحديدا تساوي جراحه، والبعض الاخر شايف ان انا هعيش على حوالي 9 انواع كده من العلاجات، ما بين مسكن وما بين محاوله للبناء تاني، وده بالنسبه لهم بيبقى صعب. وفي ناس بقى بتتصرف غلط، تقعد تاكل بقى وتشرب البان وزبادي على اساس ان هو فاهم ان كده ده كالسيوم بمدي بالعظم. ولكن خليني اقول لحضراتكم النهارده اللي مورال عالج وبنى غير حياة ناس كتير. ناس كتير ما كانتش بتقدر لا تنزل ولا تتحرك ولا تروح ولا تيجي، النهارده بتتحرك. لما راجل يبقى عنده 65 سنة ما شاء الله ويقول لي انا نزلت واتحركت والألم راح مني، افرح. لما حد يقول لي انا نفسي اقوم اصلي واقوم اشوف امور بيتي وانا ببقى طول الوقت موجود على سريري مش قادر اتحرك، النهارده هو اتحرك بعد 3 اسابيع، يعني بعد كورس حياته اتغيرت. كل المكالمات اللي بتجيلي والمقابلات اللي بنشوفها انا ودكتور سعيد، ودكتور سعيد بيحكي لي كمان، يعني بيحكي لي اساطير، يعني بشوف ان احنا قدام ساحر قاهر عملاق، بيخليني اشوف ان النهارده انت بقى معاك مستشفى ضخمه جدا لعلاج الالم وبناء العظم وعلاج المفاصل والخشونه. النهارده احنا واقفين قدام مفتاح سحري هيفتح لك كل بيبان الشفاء. مستني ايه؟ مستني ايه وانت طول الوقت بتبقى حامل زائد مصاريف الشحن اللي مش عارفين هي كام؟ يعني المنتج هيجي لنا وعليه كام؟ لا، من غير مصاريف شحن هيجي لك سعر منتج على قد ايدك، ما تتصلش غير وانت عارف ان خلاص رحلة الألم راحت، رحلة الوجع مشيت، رحلة الجراحة مش موجودة. لازم تفهم ان بالمنتج ده هتطلع من 65 سنة ل 40 سنة، هتعيش حياة الشباب وتتحرك وتمشي وتغير حياتك. معانا مدام سهام من سينا، برحب بحضرتك واهلا بيكي، وقولوا لنا احكوا لنا كده اهالينا في سينا استخدموا الليمورال، ايه اللي جرى لنا، ايه حسينا بيه، احكي لنا عن التجربه دي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته، اهلا وعليكم بيكي يا مدام السلام. سهام. ازيك يا دكتور؟ الله اهلا يخليك. وسهلا، اهلا بيك يا ست ايوه الكل. انا استعملت المرهم والحمد لله، يعني ربنا شفاني بقى، يعني كان في التهابات وفي رجليا وفي ظهري الحمد لله كنتش بقوم الا بالعافيه، دلوقتي انت بقوم واروح واجي. طيب الحمد لله، الف سلامه ليكي. استعملتيه قد ايه يا حاجه؟ يعني كده ما استعملت الجرعه الثالثه. الجرعه يعني كملت الكورس اللي هو الاولاني 3 اسابيع؟ استعملت الاولاني والثاني، واني بستعمل في الثالث اهوت في اول اصابع منه. بتستعمليه كم مره في اليوم؟ مرتين ولا 3 مرتين، مرات؟ مره الصبح ومره بالليل. بيبقى بين الصبح وبالليل دي قد ايه؟ اكتر من 8 ساعات ولا اقل؟ يعني من الساعه 8 الصبح وادهنه 9 بالليل. جميل. عندي سؤال يا مدام سهام من فضلك لو سمحتي. نعم. عايز اسال حضرتك سؤال من فضلك. نعم. قبل ما تستخدمي الدواء قعدت فترات كتير اكيد بتتألمي اثناء الصلاه وانت بتتحركي في البيت، والله احساسك أنا رحت النهارده وانت حياتك اتغيرت، واعتقد يعني حسيت ان رجعتي 10 12 سنه كده للخلف، يعني كلميني عن الراحه اللي حضرتك فيها. يعني رحت للدكاتره ورحت لدكاتره كتير، وقال لي لازم عمليه، لازم جراحه. عمود الفقر عندي في ظهري، عندي 3 فقرات. سلامتك.
وقال لي لازم جراحه ولازم عمليه. لما شفت المنتج على التلفزيون انا طلبته وجبته وارتحت. الحمد لله. احسن من الفتح والعمليه طبعا والمصاريف دي. طبعا. الف سلامه عليكي، ونتمنى لك يا رب دايما تبقي في صحه، واهالينا كلهم في سينا بخير وسلامه ان شاء الله. بشكرك الله جدا يا يخليك. مساء. دعيت لنا يا حاجه ولا لا؟ احنا بندعي لك يا دكتور، بس يعني ربنا يكمل شفانا ونبقى كويسين يا رب يا دكتور. ده عشان يا رب. العبوه الزياده. ما انا نصيحتي ليكي بقى يا يا دكتور حاجه. العرض بتاعنا مش تنسانا يا دكتور. نعم. العرض بتاعك مش تنسانا يا دكتور فيه. حاضر. اهم حاجه بس ان انت تكملي، مش بس ان انت ارتحتي في كورس العلاج الاولاني، لا لازم اكمل. عاوزينك تشرفنا يا دكتور في جنوب سيناء. الله يخليك يا حاجه، اهل جنوب سيناء كلهم حبايبنا. لازم تروح لهم يا دكتور طبعا. لا في الزياره، وان شاء الله هنلف في كل محافظات مصر ان شاء الله. ويا استاذ سعيد لازم نعرف بالزياره عشان نروح له، لو في الطور في الشرم نروح له. طبعا يا حبايبي. انتوا اهالينا وحبايبنا والله، وانا مبسوط جدا ان انت اتحسنتي. بس كملي برضو الكورس العلاجي، خليه بقى 6 اسابيع و9 انا الوقت كده كملت الدور الثالث، يعني باقي واحد بس. امشي معاه مره واحده ولا مرتين ولا ايه؟ كملي بقى المتابعه بقى. انت دلوقتي دخلت في كورس المتابعه يا حاجه، بمعنى ان استخدميه بقى اما مره واحده في اليوم على حسب. انت بقى دلوقتي دكتوره نفسك، طبيبه نفسك. انا دكتوره نفسي يا دكتور. انا حاسه لما انا بقى ادهن رجليا، انا ما كنتش بنام بالليل، على ما ادهن بالليل بنام. طبعا الحمد لله. والله الحمد لله. فانت اما مره في اليوم بالليل، او يوم بعد يوم، او مرتين على الاقل اسبوعيا. يعني على الاقل على طول يا دكتور اسبوعيا يا حاج. قلت لك على طول تستخدمه طول الوقت يا دكتور؟ لا مش شرط يا حاج، على فكره برضو انت طبيبه نفسك في القصه دي. بمعنى ايه؟ لو انت حسيت ان انت ارتحتي تماما، ممكن ما فيش مشكله عندنا خالص ان انت انا مقتنعه صراحه يا دكتور. مقتنعه، واقتناعي ده هو اللي ربنا شافاني عشان كده. الحمد لله. الحمد لله. بشكرك جدا يا مدام سهام، بشكرك جدا. وبقيت سفير النوايا الحسنه اهو، كل محافظه عماله تستقبلك، ومحدش قال لي تعالى حتى اشرب شاي حتى. لا ما انت وانا ما انت صاحب انت صاحب الانجاز العظيم ده يا دكتور، ولازم ندي كل واحد حقه. لما يبقى فيه حد زي حضرتك كده قدر بفكر وعلم وابحاث، وطول الوقت في حاله بحث دائم عن ازاي نقف جنب اهالينا وازاي نعالجهم. الحكايه يا دكتور مش مجرد منتج، الحكايه لما يبقى انا طول الوقت بنام بألم واصحى بألم، اتحرك بألم، اصلي بألم، اعمل شؤون بيتي بألم، تبقى حياه صعبه. ولكن لما ربنا سبحانه وتعالى يكرمك كده بالفكر العظيم ده، لازم نقول لك شكرا بجد، لانك قدمت لنا حاجه. ده الغرض الاساسي. هو ليه الليمورال اقوى علاج دلوقتي بفضل الله لعلاج العظم؟ يعني ليه هو الاقوى؟ ليه هو رقم واحد في القضاء على الالام والعلاج والبناء؟ ليه هو الحمد لله الاقوى؟ ليه؟ اولا هو مش مسكن يا استاذ محمد، غير المسكنات اللي كان الناس كلها متعوده عليها. انا عايز اقول مميزات كورس الليمورال اللي هو الدهان والفورمولا بتاعته، التركيبه بالتركيزات، اما ان هو امن 100%. لازم الناس تبقى مطمنه خالص. زيرو سايد افكتس، يعني اثار جانبيه صفر خالص، منعدمه تماما خالص. بعد كده السعر في متناول الجميع. انا النهارده استخدمته من اليوم الاول هستريح، تاني يوم هستريح اكتر، تالت يوم هعالج، رابع يوم العلاج تراكمي. يعني يا دكتور مع الوقت حضرتك ده طريق للشفاء الكامل ان شاء الله. كل المرضى لازم يبقوا متاكدين بمشيئه الله سبحانه وتعالى ده كورس علاجي، وزي ما قلنا ده طريق للشفاء. الطريق ده تاني يا استاذ محمد خطوات، تمام؟ كل خطوه يعني معناها دهنه، كل دهنه تساوي خطوه في الطريق ده. ما اجيش اقف في النص، او اجيش افوت خطوتين وثلاثه وارجع تاني. لا انا مش عايز كده. اللي عايز العلاج والشفاء الكامل يمشي على الطريق. ينفع ان انا ابقى ماشي في طريق وارجع امشي خطوتين وارجع ثلاثه، او امشي خطوتين واقف شويه؟ لا اكمل. خلينا نشوف بقى اهالينا في القاهره، وزي ما بنشوف القاهره معظم الناس اللي بتشتغل بيبقوا بيشتغلوا احداثهم اكتر، عدد ساعاتهم في العمل بتبقى اكتر شويه، يعني الابحاث بتقول كده. فخلينا نشوف استاذ محمد صبحي من القاهره. اهلا بيك يا استاذ محمد. استاذ محمد اهلا بحضرتك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا بيك. اهلا وسهلا. الله العظيم الله يبارك لك يا شيخ. الله يخليك يا استاذ محمد. بجد والله العظيم فعلا الله يبارك لك الله يبارك لك.
والله ما كنت بقدر ادوس على رجليا خالص، ولا اقدر اطلع سلم ولا انزل سلم. الحمد لله. الحمد بس لله. قاعد خدت البتاع ده وبعت منه امبارح بس، واول امبارح والله امبارح. والحمد لله رب العالمين. النهارده نزلت صليت الجمعه والله كنت نازل على السلم وطالع والحمد لله. الحمد كل لله. مريض كده بيغسل كده بيشتكي من الركبه بتاعته. ده انا هعمل لك الصلاه على النبي حاجه بكره نروح الغسيل، حاجه جامده قوي. الله يخليك يا استاذ. والله العظيم يا دكتور قعدت ادعي لك دعاء. طيب. والله ربنا يبارك لك ويصلح حالك ان شاء الله. انت راجل طيب، كنت بتشتكي من ركبتك دي بقالها قد ايه وسايبها ولا ايه؟ انا بقالي 10 سنين بغسل. شوف. واخد بالك يعني بشتكي من ركبتي من ساعه ما عملت العمليه من 5 سنين، ولا اقدر اشيل ولا اقدر اقعد ولا اقدر اعمل اي حاجه ولا اصلي. النهارده الحمد لله رب العالمين نزلت وطلعت وصليت الف سلامه عليك. دي تكفيني من اول عناخ. الله الف سلامه يخليك، عليك. ربنا يتم شفاك على خير يا استاذ يا رب محمد. يا رب الله يخليك. وانت بس اهم حاجه استمر بقى، مش ان انت تحس مستمر معاه بالراحه والله. تسيب. الحمد لله. ايوه يعني ربنا يصلح حالك ان شاء الله. لازم تكمل الكورس العلاجي لغايه لما انت تحس انك رجعت طبيعي زي بإذن الاول الله. خالص. ان شاء رجعت الله شباب بإذن الله من جديد. بالمطعم. انا أيوة. بشكرك جدا جدا يا استاذ محمد من القاهره، وخليني اخد من كلامه. هو خد برضو قال لي حاجه مهمه قوي. في بعض اهالينا يا جماعه بيتفرجوا او بيشوفوا لقاءات الدكتور سعيد، بيبقوا عايزين يتواصلوا ولصعوبه، يعني بيبقوا مش عارفين يتواصلوا معانا بشكل او باخر. فتعالى كلنا وكل اللي بيشوفونا اللي يعرف حد بيعاني من آلام الركبة، خشونة الركبة، آلام الغضاريف، العمود الفقري، الفقرات القطنية والعنقية، أي حد بيقول أي حد بيقول مريض يعني، ساعده بفكرة إنك تتواصل مع شركة كارما لتوزيع الأدوية، إنك إما أنت تساعده في الاتصال أو تقول له على الليمورال، وخلي الحكاية هي رسالة. كلنا نعمل رسالة. دكتور سعيد عمل رسالة خير، وصل لنا المنتج وبنتكلم عنه. حضرتك يبقى عندك رسالة انك تساعد المريض من قرايبك، من جيرانك، من معارفك، اي حد يشتكي لك ويقول لك عندي الام، عندي وجع، قول له الحل موجود وسهل. الحل موجود وسهل جدا وعلى قد ايدك. اقضي على كل الوجع المزعج اللي كل الناس بتعاني منه. طبطب على جيرانك وقول لهم المنتج ده هيعالج بجد. ودي مش كلامنا، لا ده ما كفناش ان الحكايه تبقى من خلال ابحاث علميه ومن استشاري معروف زي الدكتور سعيد، لا احنا كمان اعتمدت، او انا كمان من سماعي لكل اهالينا اللي استخدموا اطمنت جدا ان خلاص ما بقاش فيه الم وبقى فيه علاج، ما فيش جراحه وبقى فيه علاج، ما بقاش فيه سندني عشان اتحرك في بيتي، لا انت هتتحرك وبحريه شديده. دكتور سعيد دي رساله مهمه كان لازم نقولها. طبعا طبعا. هناخد استاذ مسعد من المحافظه الجميله القليوبيه، طوخ، واهالينا في طوخ. طمني عليك كده وقول لي اخبارك ايه، وقول لي تجربتك مع الليمورال. اتفضل. هنوطي صوت التلفزيون وتسمعني بالتليفون. اتفضل. حضرتك سامعني؟ طيب حاول اتصل بينا وخلينا اقول لحضرتك. رجع لنا تاني. اهلا بيك يا استاذ مسعد. لا ازي حالك؟ ازي حضرتك عامل ايه؟ والله الحمد لله يا دكتور، الحمد لله نحمد الله. طمني عليك كده وقول لي حضرتك كام سنه؟ والله ده المدام عندها حوالي 43 سنه. ربنا يديها الصحه. كانت بتعاني من ايه؟ او حاجه 43 44 حاجه زي كده. لا 43، خلينا في السن الصغير ما تكبرناش. لا ايوه. قول لي يا فندم 43 سنه كانت بتعاني من ايه؟ ده كان ركبتها دي وقفت مره واحده كده وحصل ورم والكلام ده فكشفنا عليها عند دكاتره اول مره. كشفنا عليها وعلاجات وبتاع. فطبعا هنا لما جه الاعلان على التلفزيون اتصلت على الشركه عندكم. فبعتوا لنا المنتج ده. حسيت بايه بقى؟ 3-4 ايام. ما كانتش بتمشي الاول. كانت طبعا تعبانه جامد، شد الالتهابات اللي في الركبه بالرجل الكلام ده. فبدات اتحركت. دلوقتي ما فيش الا الخشونه اللي داخل الركبه من جوه. طبعا احنا نفسنا برضو عندنا يعني قفل واحد من ورا بيبقى فيه التهابات من السواقه من حاجه. سلامتك. دهنا ابوه كذا واحد. الحمد لله يعني كويس. سلامتك. ربنا يصلح حالكم يا رب يا رب. وانت يا استاذ مسعد
انت اهم حاجه قول للمدام انها تستمر عليه، ما هو مش ما ده احنا ده مش على الاستمرار كمان، ده الجيران أيوة. خدوه منا. الجيران يعني كمان. كنا جاي لنا 3 صوابع طبعا كل اللي يعرف النبي ادونا نعمل خده الله لحد ما يكرمك. خلصناهم. الله يكرمك. لا احنا الله ناخد يصلح تليفونك حالك، الله برضه يصلح ونساعدك بقى دام الجيران إحنا- خدوا احنا سلامنا بس للمدام والاهالينا هناك في طوخ، وفهموهم وقولوا لهم ان لا هو وعدتنا النهارده كان عندنا مناسبه برضه واحنا قاعدين، كذا واحد من النبي قلت له هجيب لك يا عم منه واديك الرقم، لو ربنا كرمك اديك الرقم. ربنا يفرحكم، اللهم امين. ربنا يفرحكم والف سلامه. بشكرك جدا يا استاذ مسعد. خلي بالك انا عايز اقول لك على حاجه، اكتر حاجه مزعجه يبقى الزوج شايف الزوجه بتتألم مش عارف يبتدي منين. هي رأس ماله. هو احنا نسوى حاجه من غير زوجاتنا يا استاذ محمد. دكتور سعيد، مش عارف اشكرك ازاي. الله يخليك، شكر ليك برضه يا استاذ محمد. واهم حاجه اللي احنا الكلام الجميل اللي سمعناه من اهالينا المرضى اللي استخدموا المنتج فعلا. كرسي ليمورال من الحاجات اللي انا بحمد ربنا عليها انه هدانا وانه شفلنا اهالينا. شرفتني ونورتني في لقاء مهم جدا، الشرف اتمنى ليا. انه يتكرر كتير. الشرف ليا يا دكتور أستاذ سعيد محمد. الشرف ليا. استشاري الله يخليك. المعروف. بقول لكل مشاهدينا في كل مكان اطمنوا، اللي جاي احسن، اللي جاي افضل بكتير. وداعا للالم مع ليمورال.